بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا صانع كل مصنوع ويا جابر كل كسير ويا حاضر كل خائف ويا مونس كل فقير ويا خالق كل مخلوق ويا فاتح كل مفتوح ويا حافظ كل محفوظ ويا غالب كل مغلوب ويا مالك كل مملوك ويا شاهد كل مشهود اجعل من أمري فرجا ومخرجا اقذف في قلبي ألا أرجو أحدا سواك يا أرحم الراحمين. اللهم يا دائم الأبد المحصي بلا عدد المقوي النفوس يا سيداه يا مولاه يا غاية رغبتا يا الله يا الله يا الله يا غياث المستغيثين يا أمان الخائفين يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات استجب دعائي بحق آدم سفي الله وبحق نوح نبي الله وبحق إبراهيم خليل الله وبحق موسى كليم الله وبحق عيسى روح الله وبحق محمد رسول الله وبحق إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين وبحق جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل وبحق حملة العرش والكرسي والكروبيين والروحانيين والملائكة والمقربين وبحق السفرة البررة والكرام الكاتبين وبحق توراة موسى وإنجيل عيسى وزبور داود وفرقان محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين.